كلمة الرئيس يعني أثناء أو في ختام المؤتمر، هنا الأستاذ سامح انتقى أو عجبه توصية أو أشار إليها من ضمن التوصيات، يعني لسه هنتكلم عن الباقي، مسألة تقنين أوضاع مشاريع الشباب المتنقلة. إيه أهم توصية بالنسبة لك لفتت نظرك وشايف إنها تستحق الوقوف أمامها؟ هو حضرتك احنا لو تابعنا توصيات المؤتمر هنلاقي فيها تداخل وترابط. على سبيل المثال في تطوير او ميكنه المنظومه السياديه زي الجمارك والضرائب، ان انا هحافظ على الدخل القومي للدوله، بحيث بميكنه دي يبقى انا وقفت تسرب مالي او اي شبهه لتسرب مالي، يبقى انا كده زودت الدخل بتاعي. هربطها بتكوين مجموعات رقابيه باجهزه ومؤسسات الدوله، يبقى انا كده ربطت ما بين المأخذ وما بين الدخل القومي للدوله، ان انا بدات ازوده، وفي نفس الوقت كونت مجموعات شبابيه انها تكون رقابيه جوه مؤسسات الدوله. الرقابيه دي هتعمل ايه؟ هتحافظ على اموالنا، هتشوف الاموال مصروفه ازاي، هتشوف الحاجه، وفي نفس الوقت والاهم ان احنا لازم نقف على الانجازات والمشروعات وحجم المشروعات اللي موجوده في الدوله النهارده، لانها حجمها الاستثماري كبير جدا. حتى ما الرئيس لاحظنا اكتر من مره، هو النهارده خلى الشباب شاركوا بسواعدهم في بناء المشروعات بتوفير وظائف ليهم. اما بيجمعهم في مؤتمر زي مؤتمر الاسماعيليه، لا هو بيقول لهم بقى شاركوني النهارده بعقولكم وبفكركم في حمايه المستقبل بتاعكم اللي انا ببنيه النهارده. فهنيجي مثلا الاول، فعشان كده اطرح اهم اثنين، ان انا اعمل ميكنه لنظام الصرف، نظم الصرف في الدوله، الاجهزه السياديه زي الضرائب، انا كده حافظت عدم تسرب اي مال، وفي نفس الوقت عملت مجموعات شبابيه للرقابه بجانب الاجهزه الرقابيه اللي موجوده في الدوله. بالتالي انا قدرت وصلت للمحتوى، زودت الدخل القومي، وفي نفس الوقت عملت رقابه ومتابعه عليه عشان يوصل في مكانه في الاتجاه الصحيح. بس تصورك ايه لفكره مجموعات رقابيه باجهزه ومؤسسات الدوله من الشباب؟ تمام. يعني حاجه كده تقارب فكره اللجان الشعبيه مثلا؟ لا هقول لسعادتك، احنا النهارده لو بصينا لكل توصيات المؤتمر نقدر نحطها في حيز النظريه، بمعنى ان انا عايز احولها لصيغه قابله للتنفيذ. اخواننا اللي في الهندسه مثلا لما بيجي يعمل كوبري ممكن يعمل رسمه للكاميرا، والكاميرا اللي عمل لها الرسمه دي بعد كده يعمل لها 500 رسمه بيسميها شوب دروينج او رسمه تنفيذيه عشان ازاي انفذها. فالنهارده حتى لو تابعنا في الاخبار ان في مصادر في الحكومه ان في بعض الوزراء يتقابلوا مع مجموعات الشباب عشان يشوفوا آلية التنفيذ. فانا بقترح من خلال حضرتك ان انا اعمل ورشه عمل داخل كل وزاره معنيه باي توصيه من التوصيات، لان ورشه العمل هتساعدني ان انا ادرس النظريه بشكل صحيح واعمل منظومه لضبط جوده التطبيق، لان دايما النظريه صحيحه والخلل في التطبيق. اذا عملت ضبط جوده للتطبيق يبقى انا ضمنت استمراريه التوصيه وتنفيذها، بعد كده هتصبح ثقافه للشعب او في الجهه اللي هي فيها، بعد كده مستقبلا هتترجم لسلوك انها اصبحت حاجه عاديه بالنسبه لنا جدا، وان اي شيء ان كان محاربه فساد او اي شيء من التوصيات هيصبح سلوك الشعب هيترجمه مستقبلا، هتصبح عاده عندنا. يعني حضرتك فيما يخص توصيه المجموعات الرقابيه دي عايز يحصل ورشه عمل بين المسؤولين والشباب. ليه سعادتك؟ لان عندنا لسه ما عندكش رؤيه محدده تتعمل ازاي؟ لا عندي رؤيه. هقول لسعادتك ازاي. النهارده انا هدخل مثلا اتابع جهه في وزاره التموين او جهه محليه. حضرتك طبعا اهل مكه ادرى بشعبها والغريب اعمى لو كان بصير. النهارده لو مجموعه الشباب اتكونت بدون تنظيم وبشكل رسمي هتدخل او بشكل منطقي منظم هتدخل المؤسسه وهتخرج من المؤسسه ان الحاجه قانونيه وشيء، لكن انا لازم استعين بناس من جوه المؤسسه مع حضرتك، لازم استعين باهل خبرات من المكان نفسه مع حضرتك، بالتالي يبقى فيها كفاءه، بحيث زي ما قلت لحضرتك ان انا بحاول اعمل ضبط جوده للتطبيق حرص على الخلل. فبالتالي في الحاله دي انا زي ما قلت لحضرتك طبعا عندنا اجهزه رقابيه موجوده زي اجهزه سياديه، اما مجموعات الشباب عشان هم يقدروا يبقى ليها فعاليه لازم يستعينوا بمن هو داخل كل مؤسسه، بشباب من داخل كل مؤسسه اللي عنده رؤيه واللي عنده فكر، واحنا طبعا عارفين ان شبابنا غني بالثروه وبالفكر، اكيد مش هيكون فيها صعوبه انه يوصل ويحقق الهدف المنشود، لكن زي ما قلت لسعادتك بعد ورشه عمل بحيث ابقى عارف الاهداف وانا داخل اي مؤسسه، عارف الاهداف اللي انا داخل عليها، الاهداف اللي انا بدور عليها، بحيث يكون المنتج عندي مثمر